سليمان، ببرنامج الصندوق الأسود تطرقت لموضوع الثورات العربية، وبكل أمانة هذا الموضوع ما أخذ حقه في التفصيل والشرح. كثير من الناس يبون يعرفون رأيك. راح أبدأ معاك لما قلت الميدان الحقيقي للتغيير هو ميدان الوعي وليس ميدان التحرير. ممكن تفصل لنا أكثر في بقصدك عن ميدان الوعي؟ نعم، الوعي هو القوة الناعمة لتغيير الأفكار والتصورات والمعتقدات والسلوك من غير إكراه ولا إجبار. هذا الوعي هو أعظم مصدر وأأمن مصدر للتغيير، وهو طريق الأنبياء والرسل والصالحين المصلحين منذ الأزل، من عهد آدم عليه الصلاة والسلام إلى العهد القريب الذي نعيشه. الشعوب عندما تثور عندها مطالب، والمطالب مستحقة. هناك ظلم، نعم، هناك فساد، هناك استبداد، هناك عنجهية وطغيان من قبل ذوي النفوذ، صحيح. لكن هل الوسيلة الوحيدة للتغيير هي بالثورات؟ أنا لماذا أخشى من الثورات وأعارض الثورات؟ لأسباب كثيرة جدا. الثورة كخرطوم المطافي، إن لم تكن اليد التي تمسكها قوية جدا تتحكم فيها فسيكون تدميرها أكبر من تعميرها. لن تنجح بإطفاء الحريق بقدر ما تنجح بإفساد المكان. الثورة هو عمل خطير جدا جدا جدا، أشبهها بعملية جراحية. هل رأيت فواز طبيب عندما يأتيه المريض مباشرة يلجأ إلى عملية جراحية؟ هذا ما يحدث اليوم. هناك فساد، هناك طغيان، نعم، ثورة. الغرفة التي تقيم فيها العملية الجراحية غير معقمة، لا تملك الأدوات لإجراء عملية جراحية. سيتحول هذا الطبيب حينها، إن قرر إجراء عملية جراحية، سيتحول من طبيب إلى مجرم قاتل، لأنه استخدم هذه الوسيلة في ظل هذه الظروف. كلنا يدرك أن الغرب هو الذي لديه النفوذ والهيمنة على أوضاعنا اليوم، والذي يجهل ذلك ليس معني بخطابي. ما راح أضيع وقتي مع احترامي له، لأنه قاعد يجهل حقيقة واضحة، فأنا ما راح أدخل معاه في جدال ونقاش أن الغرب لا ما يتدخل بشؤوننا. لا، أنا ما راح أناقشك أصلا، راح أريح نفسي وأريح بالي وأنشغل بالناس اللي قاعدين يتعاملون مع الحقائق. الغرب يتدخل. الفاسدون عندهم الهيمنة والسلطة والنفوذ والقوة. الشعب طبيعته طبيعة ساذجة، يعني غير واعية. أنت كنخبة قاعد تعتمد على الشعب، لكن الشعب اليوم يكون معاك، غدا ما يكون معاك، يتخلى عنك، لأنه شعب عاطفي، شعب انفعالي. أنا عندما أقول لا تثر، لا يعني أني أقول ابقى في البيت واصمت. لا أقول ما لم أقل. أنا لا أدعو إلى الصمت، بل أدعو إلى العمل، لكن ليس عن طريق الثورة، عن طريق الوعي، عن طريق التفكير. يا أخي الكريم، شبه الجزيرة العربية كانت وثنية، ما الذي غيرها؟ أليس الوعي؟ النبي صلى الله عليه وسلم عندما أرسل مصعب رضي الله عنه وأرضاه إلى المدينة، ماذا كانت مهمة مصعب؟ هل أدخل الإسلام بالسيف أم بالوعي؟ بالوعي. ولقد كان الله سبحانه وتعالى قادرا على أن يرسل النبي صلى الله عليه وسلم إلى المدينة بنفسه، وأن يجعله يستخدم الخوارق والمعجزات، لكن الله سبحانه وتعالى لم يشأ ذلك، بل أراد أن يخاطب عقول هؤلاء بكلمات، مجرد كلمات. فهذه الكلمات العظيمة التي تخاطب العقل
وهي آيات القرآن الكريم، هي أعظم ما يملكه الإسلام، بل أعظم ما تملكه أي فكرة لتغيير أي فساد. أنت عندما تثور تظن بأن تغيير الفساد هو بتغيير النظام، بتغيير الحاكم، لكن أنت ما عندك قدرة على وضع البديل الجيد، ما عندك قدرة. هذا طريق محفوف بالمخاطر، مليء بالجماجم. الذين سبقونا كانت لهم مطالب مستحقة، لكن هذه نهايتهم: دمار، سجون، معتقلات، انتهاك أعراض، ظلم أعظم بآلاف المرات من الظلم الذي خرجت من أجله الثورة. فايز، هل معنى كلامك أن نسكت؟ أبدا أبدا. هل معنى كلامك أن الثورة السورية تلقي السلاح ولا تدافع عن نفسها؟ أبدا أبدا. أنا أقول عن الثورة السورية كما قال عمر رضي الله عنه وأرضاه لمبايعة أبي بكر رضي الله عنه وأرضاه: كانت فلتة لكن وقى الله شرها. خلاص، الحمد لله الأمور هذا، وأسأل الله أن ينصرهم، لكن في عندهم أخطاء فادحة يجب أن يغيروها من التفرق والتشرذم، ويجب أن لا يكون هناك حزب هو الذي يقود الثورة، بل يجب أن يذوب في الشعب، يجب أن يذوب تماما. بسليمان، الجائع والمقتول ابنه والمشرد ومن عانى كل أشكال العنف والاضطهاد والإذلال، يعني كيف يغير نفسه وكيف يغير واقعه بالتفكير والوعي؟ يعني أنت قلت أن الميدان الحقيقي هو ميدان الوعي. طيب، أنا مكلوم، هذه المعاناة كيف أحولها إلى أمر يعني يخفف عني على الأقل هذه المعاناة إن لم يكن في الميدان؟ شوف، أعظم وعي إحنا نملكه كمسلمين هو الإسلام، تمام؟ لأن الإسلام هو دين الإصلاح، إصلاح عقدي، إصلاح أخلاقي، إصلاح سلوكي، إصلاح سياسي، إصلاح اجتماعي، إصلاح اقتصادي. هو الإصلاح بمفهومه الشامل. كل شيء أنت تريده يا مواطن، يا مكلوم، يا مظلوم، هو موجود في الإسلام، في منظومة الإسلام. لكن نحن نحتاج أن نوضح هذا الإسلام للناس. لا يوجد توضيح حقيقي، لا يوجد صراع سياسي عنيف، صحيح يوجد، لكن هذا الصراع السياسي العنيف لا يقوم على قوائم ثابتة مدعومة بالأدلة والبراهين العقلية. يعني إثبات وجود الله وهو المشرع، وإثبات صدق مبلغ الشرع وهو الرسول صلى الله عليه وسلم، وإثبات صدق الشرع وهو الوحي، منظومة القوانين، هذا كله ضعيف اليوم. يا أخي الحبيب، والله أتذكر كلمة الزهري رحمة الله عليه عندما قال: لقد كان صلح الحديبية نصرا عظيما. لماذا؟ لأن المشركين اختلطوا بالمسلمين فسمعوا كلامهم فوقر الإسلام في قلوبهم فأسلم خلق كثير وكثر سواد المسلمين بهم. هذه الفرصة، فرصة صلح الحديبية اللي استمرت 2 إلى 3 سنوات، فترة بسيطة جدا في الزمان السابق كانت نادرة هذه الفرصة. لماذا؟ لأن معظم العلاقات بين الشعوب والأمم في السابق كانت كلها صراعات، وهذه الصراعات تمنعك من سماع الآخر. لذلك احنا نستغرب ليش حروب، لأن الواقع يستلزم ذلك. اليوم احنا نعيش في قرية واحدة، اليوم هناك عولمة، تستطيع أن تنشر كلمة الله بأفضل وسيلة بكل اللغات لكل العالم، بالبراهين العقلية المنطقية والحجج الدامغة التي تحطم كل براهين الباطل. هل تقوم بهذا؟ أبدا. يعني تجد بعض تجار المسلمين من لا يوجد عنده مشكلة يدفع مئات الألوف والملايين لحفر الآبار، لكن عنده مشكلة كبيرة في تمويل المشاريع الدعوية التي تعنى بالوعي. لا مشكلة عند الجماعات السياسية الإسلامية أن تصرف ملايين الدولارات على حملاتها الانتخابية أو مئات الآلاف على حملاتها الانتخابية اللي أحيانا كلها تروح أدراج الرياح لأن نائبها سقط في النهاية وراحت أدراج الرياح.
ما عندها مشكلة تصرف، لكن عندها مشكلة كبيرة أن تصرف للوعي. معظم اللي إحنا نشوفه اليوم هو جهود فردية فقط. وعلى فكرة كل هذه الأحزاب، أنا دائما أركز على الدينية لأني أعتقد أن الدين الإسلامي هو أعظم مصدر للإصلاح الشامل، وأن كل حزب آخر عنده أهداف سياسية للإصلاحية هي موجودة في الإسلام، إلا إذا كان عنده مخالفات لا. فالقصد كل هذا التعاطف من الشعوب للأحزاب الإسلامية السياسية، هل لسواد عينها أم لأن عندها خلفية دينية؟ من الذي غرس هذه الخلفية الدينية؟ أليس الدعاة المستقلين بعد الله سبحانه وتعالى؟ أليس الدعاة بشكل عام؟ أليس الدعاة هم من يقومون بأعظم عمل على الإطلاق، لكن مع الأسف إلى الآن جهود فردية وضعيفة، جهود فردية وضعيفة. والله العظيم أنا أقسم بالله 10 سنوات فقط يكون اهتمامنا الأكبر بالدعوة والوعي. أقسم بالله ما أقول لك ستتغير مجتمعاتنا، سيتغير العالم كله. نضع الوعي بأفضل أسلوب وبأفضل طريقة وباللغات الحية وبكل لغات العالم نترجمها وننشرها بالسوشيال ميديا. نحن الآن نعيش في حقبة زمنية استثنائية في التاريخ البشري. السوشيال ميديا، هل استفدنا من السوشيال ميديا؟ شوف الأحزاب الدينية وشوف جهودها في السوشيال ميديا في نصرة الحقائق الدينية، وشوف جهود المستقلين، والله العظيم يستحون على وجوههم. جميل أبو سليمان. أيضا في برنامج الصندوق الأسود، استكمالا للكلام اللي تفضلت فيه، بالصندوق الأسود قلت أن الشعوب هي من تصنع الثورة والغرب هو من يقود هذه الثورة، أي بمعنى كان أن الغرب موجود وهو كاشف الوضع وينتظر اللحظة المناسبة حتى يقطف الثمار. بس سليمان، هل تعتقد يعني أن الغرب يعني راح يقعد ويشوف الناس؟ أنت يعني اللي أنا فهمته من كلامك أنك تدعو إلى الوعي الذي المؤطر في هذا الدين العظيم، في الدعوة إلى الله وكتاب الله. هل الغرب رفض رسالة محمد مرسي، هل سيقبل برسالة محمد بن عبد الله يعني وهو الذي يخاف من هذه الرسالة؟ صحيح بالضبط. شوف، الذي يريد رضا الغرب لن ينال إلا في حالة واحدة، وبإمكانه هذا الأمر. الله سبحانه وتعالى ذكره في القرآن: ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. بإمكانك، إذا أنت مسألة رضا الغرب أولوية عندك ومهمة عندك، بإمكانك تخلى عن الإسلام وكن مثلهم، راح يرضون عنك. لكن إذا أردت فعلا أن تتحرر تحرر حقيقي وتتمسك بما آمنت به عن برهان ودليل عقلي ومنطقي، لا تسعى لرضا الغرب، اسعى لنشر الوعي في أمتك. حتى صراع النبي صلى الله عليه وسلم لم يكن صراع في داخل الأمة، يجب أن يكون الداخل بالحوار والإقناع. يا جماعة، نحن الآن نعيش في حقبة زمنية استثنائية، بإمكاننا. يعني أنا أعطيك تجربتنا إحنا في غوانتنامو. في كتاب تأثير الشيطان ذكر أن منظومة غوانتنامو، منظومة أبو غريب، طبعا أبو غريب مستنسخ من غوانتنامو، منظومة غوانتنامو، منظومة أبو غريب هي كانت في تحطيم السجين أو جعله يذوب في السجان. فجعلوا كل ممتلكاتنا وكل ما نحتاجه بيد الجندي، بيد السجان، حتى نخضع له ونذوب فيه. يقول لكن وجدوا أن بدل من أن يذوب السجين في السجان، ذاب السجان في السجين وأسلم البعض. أسلم البعض. هل لقوتنا؟ لا، لأن الإسلام عظيم جدا وقوي جدا. أنا كانت هذه هزة عندي عنيفة جدا في غوانتنامو، أن لهالدرجة هذا برهان ووعي قوي، أن حتى المهيمن والخاضع الذي يخضعه والمخضع الذي يخضعك والمتكبر والذي يملك وسائل القوة والنفوذ وأنت الضعيف هو من يدخل في دينك.
ما أعظم الإسلام. هل نحن عرضنا الإسلام بطريقة صحيحة؟ اليوم الغرب هو المتطور تكنولوجيا. الغرب اليوم يخاف من انتشار الإسلام في الغرب. قل لي لماذا؟ أليس هذا دليل أن الإسلام دين عظيم جدا، لكن إحنا قاعدين نحن لا ننصره بالطريقة السليمة بالطريقة الصحيحة. كل ما نراه من إسلام البعض ومن كل جهود فردية. مع الأسف الشديد أن معظم التجار والجماعات الإسلامية لا يعنون بالوعي، بل يعنون بحفر الآبار وما أشبه، وبإفطار الصائم. والوعي الذي هو أعظم وسيلة للتغيير الحقيقي للبشرية من الفساد إلى الإصلاح غافلون عنه. طريقة الوعي اللي تفضلت فيها أبو سليمان مشكورا يعني بشرحها وتفصيلها، وكأنك تريد من الأحزاب الدينية السياسية أن تترك السياسة وتترك المشاركة بالقرار وتهتم فقط في الدعوة والوعي وتترك يعني القرار السياسي للسلطة والأحزاب الأخرى. لا، احنا ذكرنا أن الوعي يشمل الفساد السياسي كذلك. أنا لا أدعو إلى اعتزال الحياة السياسية، لكن أتمنى أن لا تشارك وتنافس في العملية السياسية. هناك فرق كبير بين الأمرين. أنا أتمنى من الأحزاب الإسلامية أن لا تنافس في العملية السياسية، لكنها تشارك في الإصلاح السياسي بالمعنى التوعوي. سليمان، أنا فهمت، إذا تسمح لي، أنا فهمت الحين أن قصدك من الوعي هو أن يعرف المجتمع قيمة هذا الدين العظيم، وأن يعود إلى شرع الله وكتاب الله ودين الله. لكن إيش تأثير هذا العمل وهذه الأشياء على صناع القرار؟ أو إيش تأثيره على العملية السياسية وعلى على التطور الذي سيحصل في المنظومة السياسية والاقتصادية اللي تفضلت فيها؟ شوف أخي فواز، كل فساد يطرأ على الجانب الاقتصادي أو السياسي أو الاجتماعي أو الأخلاقي أو العقدي، كل فساد فهو ناشئ عن ضعف الوعي وضعف اليقين بالمنظومة الإسلامية. أنا أتكلم داخل الدائرة الإسلامية كمسلمين. عندما يضعف يقينك بحديث النبي صلى الله عليه وسلم، وأنت الآن سياسي ومسؤول، فيضعف يقينك بحديث النبي صلى الله عليه وسلم: ما من عبد يسترعيه الله رعية يموت يوم يموت وهو غاش لرعيته إلا حرم الله عليه الجنة. هذا شيء تهديد مخيف. ومع هذا تظلم الرعية وتسرق أموال الرعية. على سبيل المثال، لو أنت الآن في غرفة وموجود طفل، وأنا أقول لك: يا فواز، إذا ضربت هذا الطفل فسأقتلك، وأنا الآن سأخرج لكن هناك كاميرات. أنت ذهبت وضربت الطفل، أنت أحد أمرين: يا إما أنك أنت تشك بوجود كاميرات قاعدة تصورك، أو أنك أنت إنسان مجنون، لأن ما تسوى. ليش عرضت نفسك للقتل؟ صحيح؟ فكل فساد يطرأ هو بسبب ضعف اليقين بالوعد والوعيد الأخروي. يجي لي واحد يقول لي: طيب في غير المسلمين تطوروا وأصبحوا حضارة عريقة. أنا أقول لك: لكن هؤلاء بسبب هيمنة القانون، لكن أول ما تغيب عين القانون عنهم سيتحولون إلى جزارين. انظر إلى الغرب عندما يغزو الدول الأخرى التي لا ينطبق عليها القانون، قانون البلد، ماذا يفعلون؟ أكبر المجازر فعلتها جيوشهم، وإلى الآن وهم يسرقون ثروات الأمم الأخرى. إذن أين هي هذه الحضارة؟ لكن الإسلام مرتبط بمعنى أخروي وبالدليل العقلي: وجود الله سبحانه وتعالى مثل ما ذكرنا، وصدق النبوة وصدق الوحي القرآني. كلما ترسخت هذه المعاني بالأدلة العقلية، كلما كان تأثيرها على سلوك الحاكم والمحكوم، الرئيس والرعية، الراعي والرعية، الجميع. فأنت عندما تعرض الإسلام بطريقة قوية ومقنعة، فأنت قاعد تؤثر على الحاكم وتؤثر على المحكوم أيضا.